السلام، شلونكم؟ طبعا اليوم راح اسوي وياكم الزلاطة. عندي هنا نص باقة من الكرفس اثرمها ناعمة، وطبعا واحد من الفجل الاحمر هم اثرمه ناعم مكعبات، وعندي طماطية مقشرتها واثرمها ناعمة ثرم زين هم مكعبات ناعم. عندي خيارة هم راح اثرمها ناعمة، والخضار الموجودة تقدرون تثرموها. جزراية واحدة هم أثرمها ناعمة، طبعا أنا مقشرتها وغاسلتها. وعندي ربع راس من اللهانة الحمراء هم راح أثرمها ناعمة. وطبعا أخلي الخضار كلها وأحط ملح ولمندوزي، وألف عافية.